بيكم في فيديو جديد. النهاردة هنعمل مع بعض شوربة لحمة خطيرة وطعمها هيعجبكم جدا. جربوها بالطريقة دي وان شاء الله تعجبكم. معانا الكمية لحمة ايا كان انت هتعملي كيلو، نص كيلو، كيلو ونص، 2 كيلو. الكمية المناسبة ليكي. جربيها بالطريقة دي وان شاء الله تعجبك وهتعجب كل اللي هيدوقها من ايديكي. اول حاجة هنجيب معانا الحلة بتاعتنا على النار ونحط فيها المية، واول ما المية تغلي هتنزلي باللحمة بتاعتك. طبعا اللحمة دي يا بنات عشان تشربوا شوربة لحمة نضيفة وحلوة وتشربوا كده شوربة تعجبكم، يجيبوا مع اللحمة لحمة فيها قطع عظم، دي بتحلى الشوربة قوي وبتخليها جميلة. هتنزلي بالكمية بتاعتك كلها في المية وتسيبيها تغلي لحد ما تنزل الريم بتاعها كله في المية. هنا انا ضفت الكمية كلها في المية وسبتها تغلي شوية على النار. ولما تبدأ تغلي يا بنات طبعا انت مش هتشيلي ريم ولا حاجة، لان احنا هنكب المية دي خالص نستغنى عنها. ودي طريقتي انا معتمداها، تشربي احلى شوربة، وشوربة من غير ريم وشوربة فاتحة، شوربة جميلة جدا. بس جربيها بالطريقة دي وهتعجبك والله. هنا خلاص اللحمة بتاعتنا بدأت تغلي وتنزل الريم بتاعها كله في المية. هنبدأ بقى ان احنا نكب المية دي خالص ونستغنى عنها. كده خلاص احنا غلينا اللحمة بتاعتنا واخدنا الصدمة اللي احنا عايزينها، ان هي مش هنسيبها تستوى في المية، لا احنا هنغليها بس غلوتين 3 كده لحد ما خلاص كل اللي احنا عايزينه ينزل منها ينزل في المية بتاعتنا، ونكبها ونبدأ ان احنا ناخدها شطفة حلوة كده تحت المية بتاعتك. تبدأي ان انتوا تشطفيها وتعملي بقى بالطريقة اللي انا بعملها معاكم في الفيديو دي. لو وصلتوا لحد هنا يا بنات ما تنسوش تعملوا لايك وتعملوا اشتراك لو مش مشتركة في قناتي، وتفعل الجرس كده عشان يوصلكوا كل جديد انا بنزله. هنا خلاص احنا غسلنا اللحمة بتاعتنا وظبطناها. هنجيب بقى الحلة بتاعتنا ونحط فيها المادة الدهنية ايا كان بقى زبدة او زيت، وتحطي معاها الورق الغار او الورق اللورة، وتحطي مستكة وحبهان. انا بحط 2 حبهان وفص مستكة واحد بس. وتبدأي ان انت تحطي بقى ايه الورق الغار او الورق اللورة زي ما تحبي. هتنزلي بقى معاكي بالصدمة، تديها صدمة كده في البهارات الجميلة اللي احنا حطيناها ديت، وتديها تشويحة بسيطة كده على الزيت على النار، وتغطيها شوية من دقيقة ل2 كده بس يا بنات، ما تحطوش مية عليها، تاخد بس الطعم والريحة مع التشويحة ديت. وتبدأي ان انتي بقى تنزلي عليها بالمية السخنة بتاعتك من الكتل او تكوني غاليها في البراد. هتنزلي بقى على المية بتاعتك وتسيبيها تتعامل بقى مع بعضها تغلي، وهتاخدي احلى شوربة لحمة هتدوقيها على الاطلاق لو عملتيها بالطريقة دي. انا معتمداها وبحبها جدا لان الشوربة بتاعتها بتبقى نظيفة وبيضة كده زي القشطة، ولو جربتيها هتعجبك والله. ادي يا بنات كده الشوربة بتاعتنا خلاص استوت واللحمة بتاعتنا استوت، بسم الله ما شاء الله، وتاكليها كده بالهنا والشفا على قلبك وعلى قلب كل اللي هياكلوها من ايديكي. واتمنى يا بنات يكون الفيديو كده خفيف ويعجبكم، واتمنى تكون الوصفة عجبتكم. النهاردة الوصفة بتاعتنا سهلة قوي، من غير بقى خضار ومن غير اي تعقيدات خالص، مفيش فيها اي حاجة ولا اي افتكاسات خالص، غير ان انتي غسلت اللحمة بتاعتك شوحتيها بسيط كده في مية مغلية، وغسلتيها وشوحتيها بقى بالطريقة اللي انا عملتها معاكي دي. وبكده يا بناتي يكون الفيديو خلص. اتمنى انه يكون عجبكم، وما تنسوش طبعا تعملوا لايك والاشتراك وتفعلوا كده الجرس عشان يوصلكم ان شاء الله كل فيديو انا بنزله. واشوفكم دايما على خير يا احلى واحلى بنات. انا بحبكم جدا، بحبكم في الله. اشوفكم على خير دايما يا رب.